أهلا بيكم. النهاردة معانا وصفة جميلة ولذيذة كلنا بنحبها جدا. من حبنا فيها نخرج ناكلها برا على طول. أنا النهاردة هقولك على أسرارها وتركاتها عشان تاكليها في البيت. وقت ما تحبي تاكليها هتقومي تعمليها على طول بطريقة سهلة وبسيطة زي ما عودتكم في فيديوهاتي. فراخ الكنتاكي المقرمشة من برا والجوسي من جوه هتعشقيها. مش هتبطلي تعمليها في البيت، والأولاد هينبسطوا جدا بيكي لأنك بتعمليها أحلى من المطاعم. تعالي معايا بقى أقولك على كل تفاصيل الفراخ الكنتاكي اللي هتعمليها في البيت تحفة. المقادير: معانا فرخة كاملة متقطعة 9 قطع، بصلاية كبيرة وطماطمية كبيرة مبشورين ومتصفين وواخدة ميتهم، ودي كوباية مية. التوابل بقى: معانا فلفل أسود وملح وبصل بودر وحبهان ولوري مطحون وكزبرة ناشفة وبهارات فراخ وبابريكا، كله معلقة صغيرة إلا الحبهان واللوري نص معلقة. هنخلطهم مع المية ونقلبهم كويس ونتأكد إن التوابل كلها دابت في المية. الوصفة دي من الوصفات اللي اتطلبت مني في الكومنتات، وأنا عارفة إن في كذا وصفة اتطلبت مني، فأنا كاتباهم كلهم وإن شاء الله هعملهم بالترتيب. ركزوا بقى في الفيديو عشان فيه تفاصيل كتيرة عشان تطلع الفراخ مقرمشة وجميلة زي ما شفتها في الأول. احنا كده خدنا التوابل بالمية وحطيناهم على الفراخ. هنتبل بيهم الفراخ كويس ونزود المية على الفراخ نغطيها خالص، والأفضل إن الفراخ دي تبات في التلاجة ليلة كاملة، هتديكي أفضل نتيجة. لو مستعجلة وملحقتيش، أقل حاجة 4 ساعات في التلاجة وتسيبيها في الخلطة ديت. هنيجي بقى هنا للتتبيلة: الغلاف الخارجي للفراخ ده كيلو دقيق، عليه معلقة كبيرة بابريكا، معلقة كبيرة بصل بودر، معلقة كبيرة ملح، معلقة صغيرة فلفل أسود، معلقة صغيرة كزبرة ناشفة، ودي نص معلقة جنزبيل. الجنزبيل ده بيدي طعم تحفة للغلاف. نخلطهم مع بعض. لو أول مرة تشوفيني، أنا أماني ودي قناتي أسهل وصفة وأسرع طبخة. ما تنسيش تعملي لايك للفيديو إذا عجبك واشتركي في القناة عشان يوصلك كل جديد وكل الحاجات بتركاتها وتفاصيلها. هناخد بقى تلت الدقيق ونحطه في بولة جنبينا ونزود عليه مية ونقلبه كويس لغاية ما القوام بتاعه هيظهر كده في الفيديو دلوقتي. هنقعد بقى نقلب فيه لغاية ما يبقاش فيه أي كلاكيع. هو كده هيحتاج مية تاني فهحطله مية تاني. هنبدأ بقى نتبل الفراخ. هنخرج الفراخ ونصفيها من المية، من التتبيلة اللي كانت فيها زي ما انتوا شايفين كده. هنحطها الأول في الدقيق وندوس عليها جامد كتير. ولو في بقى يعني انت ماسكة مثلا قطعة من الفراخ لو فيها عظمة أو مفصل، لازم تدوسي عليها جامد لغاية ما تحاولي تفصلي المفصل عن بعضه عشان تتأكدي إنها استوت. يعني أنا بدوس عليها كده لغاية ما أسمع التكة بتاعة الفصلان بتاعة المفصل من بعضه. دي خطوة مهمة جدًا عشان الفراخ تبقى مستوية من جوّه وتضمني إن ما يبقاش في حاجة مش لطيفة بعد ما وأنتِ بتاكليها يعني. وبعد كده نرجعها الخليط ده السائل ونتأكد إنها مغطية كل الفراخ ونرجعها في الدقيق تاني. لمّا نرجعها بقى في الدقيق تاني مش هندوس عليها خالص بقى جامد، هيبقى كله من على الطرف كده زي ما أنا بامسكها كده بإيدي، ونفضل بقى ننفّض ونرجعها في الدقيق وننفّضها كويس لغاية ما تلاقيها خدت شكل.
الشكل اللي هيظهر عليها ده هو اللي هيطلع يعني هيخرج من الزيت بيها. أهي بدأت تاخد شكل دلوقتي، هنرجعها تاني ونقعد نخبط فيها تاني. هنكرر نفس الحركة تاني. هنبدأ بقى نقلي. أهم حاجة إن إحنا لما نيجي نعمل فراخ نبقى جنب الطاسة، نجهز الفراخ ونحطها في الطاسة على طول، ما نحطش الفراخ في الدقيق ونركنها جنبينا، لأن الشكل ده هيروح. والزيت كده يبقى سخن، نحط الفراخ حوالي 15 دقيقة الفرخة تكون مستوية. شايفين؟ ولما نطلعها ما نطلعش على مناديل، نطلعها على شبكة أفضل، عشان الزيت ينزل منها، لأن المنديل هيطريها هيخليها طرية، لكن لو طلعناها على شبكة هتفضل محتفظة بالقرمشة بتاعتها. بصوا شايفين شكلها عامل ازاي؟ وده كان طبقي، ودي كانت وصفتي. أنا قدمتها مع البطاطس والكاتشب. لو حابين تعملوا جنبيها رز ريزو كمان هيبقى تحفة. أولادك هينبسطوا بيها جدا، وطعمها جميل ونضيفة وحلوة، وهتبقي مبسوطة جدا لما أولادك ينبسطوا بيها. يا ريت تجربوها وتكتبولي في الكومنتات رأيكم كان فيها ايه. تحفة، طعمها لذيذ جدا ومقرمشة وجوسي من جوه. وأهم حاجة إن الطبقة الخارجية مفصلتش من على الفراخ، دي كانت أهم حاجة بالنسبة لي، وكانت وطعمها جميل. جربوا وصفاتي، وإن شاء الله هنزل لكم وصفات تانية كتير. كنت معاكم أماني من قناتي أسهل وصفة وأسرع طبخة. دمتم في حفظ الله.